في بداية البحث والتطوير يمكن لرائد الأعمال أن يجعل مشروعه سرا، ولكن عندما يتحول هذا المشروع إلى مشروع اقتصادي من خدمات وسلع وتذهب إلى السوق، فإنه لا بد حين ذلك أن يحمي هذا المشروع ويحمي تلك المنتجات، لأنه بالإمكان أن يقوم المنافس بتطوير المنتج بطريقة أفضل ممن ابتكره أصلا. ولذلك يقوم الباحثون وكذلك المخترعون بحماية مخترعاتهم بما يسمى براءة الاختراع. فما هي براءة الاختراع؟ تعرف براءة الاختراع بأنها عقد بين المخترع والدولة يتمكن المخترع من خلاله تملك الاختراع لفترة زمنية معينة مقابل الإفصاح عنها للعموم. وهناك معايير أساسية للحصول على براءة الاختراع، وهي: أولا، لابد أن يكون الاختراع متضمنا شيئا جديدا ولم يسبق معرفته. ثانيا، لابد للفكرة أن تتضمن خطوات مبتكرة، بمعنى أن يكون تطوير الفكرة ليس معلوما لأي شخص عادي له معرفة في المجال نفسه. ثالثا، لابد أن يكون الاختراع ممكن التحويل إلى منتج تجاري أو صناعي. رابعا، ألا يكون الاختراع في مجالات محظورة أو غير مقبولة.